alaikum. Nous sommes dans une formation concerne les fiches techniques d'une d'une technicien d'animateur HSE. Donc حنا في لا بارتي اللي كتهم لي فيش تكنيك شنو غيتسمى دوك الوثائق ديك التقنية اللي كتخص الانيماتور HSE خصو يعمرها. ديك اما كتكون وثائق يومية خصو يعمرها كل نهار، ولا كتكون وثائق هكا على حساب لي طرافو. دونك كنا شفنا في الفيديو اللي قبل انه كاينين دي فيش تكنيك كيعمرو جورناليير. شفناه في الفيديو اللي قبل كونسير لي زبية، ودرنا الفيش جورناليير وشفناها وتخطينا كاع لي بارامتر اللي تيكونوا فيها. اي ابري في هاد لا سيونس ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا شنو هما لي فيش تكنيك اللي خصهم يعمروا ديك مرة. وكاين دي فيش اللي كيعمروا داك على حساب الطراف. دونك باغمي هاد لي فيش هادو كاين permis de feu. Donc le fiche technique concerne cette formation là, fiche technique concerne le permis de feu. Donc s'il y a le risque de brûlure ou bien le risque d'électrocution ou bien le risque de feu, il faut remplir un fiche qui s'appelle le permis de feu. Donc l'animateur HSE doit avoir une fiche qui s'appelle permis de feu. Il va le distribuer par les responsables. Et tant qu'il fait le contrôle ou bien il vérifie son chantier, il doit vérifier que chaque responsable ou bien chaque chef d'équipe il a le permis de feu. Et il doit aussi vérifier que est-ce que le chef d'équipe il a des connaissances concernant cette fiche-là. Et est-ce que le chef d'équipe il est capable de lire le permis de feu? Est-ce qu'il peut les utiliser? Est-ce qu'il peut savoir où il se trouvent l'extincteur, les sources d'eau extra, et aussi les sorties de secours. Alors خاص l'animateur إذا كيعمر هاد الفيش هذا ويعطيها لي شاف شونتي ويعطيها لي شاف ديكيب هكا يفرق عليهم، ودو بليس خصو ملي كيدير الكونترول ولا السويفي خصو يقلب واش هاد لي ريسبونسابل هادو واش عندهم هاد الفيش تكنيك ديال بار دوطخ بار. خاصو يفيريفي واش هاد الناس هادو واش كيعرفو يخدمو بها، يعني واش كيعرف يقراها واش كيعرف يستعملها. الوغ هذاك نقراو حنا بعدا انا كوم انيماتور خصني نعرف شنو هي بيرمي دو فو. دونك بيرمي دو فو هو واحد الوثيقه اللي كنعمرها الا كان عندي لو ريسك ديال العافيه، يعني كان عندي واحد لو ريسك في الشونتي انا ممكن توقع داك تاع العافيه. بحال ممكن توقع الا كان عندي في الطرافو شي حاجه كتعلق بالسوداج بالالكتريسيتي. اما مثلا الناس كيحفروا ونجيو نقول لهم خصكم بيرمي دو فو، لا، حيت ما عندهم حتى ريسك ديال لو فو. وملي كانوا الناس كيديروا السوداج ولا داك الناس كيديروا الالكتريسيتي ولا هنا كاين لو ريسك ديال الفو. دونك خصني نعمر ان بيرمي دو فو. دونك ليسبري خاص يكون عند الانيماتور هكا. الا كان عندي لو ريسك ديال الفو خصني ندير داك بيرمي دو فو. الا كان عندي ريسك ديال الرومبلي ولا لو ريسك ديال غليسمون تاع التيران، يعني كاين الحفير، خصني ندير بيرمي تراسمون اي انسو دو سويت. دونك لو بيرمي دو فو يطابلي دون ان بيت. شنو هو الهدف ديالو؟ دو بريفونسيون، من الحمايه دي دونجي دانسوندي، خصو يحمي من الحريق. اي ديكسبوزيسيون اوكازيوني بار لي طرافو باغ بوان شو، ممكن توقع شي انفجار ولا الا كان عندك سوداج مثلا، كان عندك ديكوباج مولاج. il est délivré par le chef d'entreprise، هو اللي كيفرقوا le chef d'entreprise utilisatrice ou son représentant qualifié pour chaque travail de son genre exécuté soit par le personnel de l'entreprise soit par celui d'une entreprise extérieure. Il ne concerne pas les travaux effectués à des postes de travail permanents de l'entreprise. Il doit être renouvelé chaque fois qu'un changement d'opérateur de lieu, de méthode de travail intervient dans le chantier. Donc, أول حاجة خصنا نعمر هي هادي ordre de travail donné par. Donc, monsieur, maintenant غادي ندير لو نون ديالو fonction ديالو chef service ou bien responsable bien هذا. Consigne particulière résultant de type d'exploitation ou de l'établissement. خصو يعطي دوك النصائح دوك لي كونسين. هنا خصو لونتربريز اكستيريور ايفونتيلمون شكون هي لونتربريز اللي خدامه في الشونطي، واش ديال الجليج ديال الصباغه ديال الفايونس ديال البني ديال التكستيل ديال شي حاجه. غنكتب لونتربريز اللي خدامه هنا و لو ريسبونسابل ديالها. طرافاي اكزيكوتي شنو كيديروا داك النهار؟ دونك عندهم مثلا كيديروا مثلا خدمه ديال الحفير، مثلا كيديروا خدمه ديال السوداج. دونك مثلا غنديرو التاريخ مثلا ديال اليوم لو 23/01/2018 من 8 ل 6 دو 8h جوسكا 16h. اليوم مثلا مراكش، ندير العنوان كامل
مثلا مراكش، معرفتش مثلا انجليز بخي دو السينما هادي ولا اورغان ان تريتي هو هذا لي زوبيراسيون افيكتيف العمليات اللي كيخدموا داك النهار هما هادو دونك تيراسمون ولا الكتريسيتي ولا لي بيرسون شارجي دو ترافاي ديتا سيكوريتي. شكون هو الناس اللي خدامين بور لا سيكوريتي؟ شكون هو الاش اس او؟ شكون هو السيبرفيزور؟ شكون هو داك لي ريسبونسابل كي اش اس او؟ دونك غندير سميتهم هنا غادي نجي قلنا هنا غنديرو النصائح اللي كتعلق انت باش الا وقع الحريق شنو نديرو. هنا لو ريسك، اشنو هو لو ريسك اللي كاين؟ واش السوداج يعني كاين مثلا البوطات كبار غيتفرقعوا؟ واش كاين عندنا لو ريسك ديال لانسوندي كنستعمل شي حاجه فيها العافيه كنحرقوا البيتيم وداك ممكن تشعل العافيه؟ دونك ندير لو ريسك هنا باش انا هذاك ملي كنعيط للبومبيه كنعرف شنو نقول لهم، حيت نعيط للبومبيه خصني نعرف كيفاش نتعامل معاهم. شفنا هادشي في الفيديو اللي قبل، خصني نعيط لهم نقول لهم كاين حريق من الكتريسيتي دونك الكتروكيسيون، ولا نقول لهم الو راه كاين حريق من السوداج من العافيه من هذه مثلا. الا تعطيهم السورس كيعرفوا يحلوا المشكل. او موين دو بروتيكسيون كونتر لي بروجيكسيون، اشنو هما الحلول ولا لي موين اللي انت كتعطي لي زوفري باش يديروهم؟ مثلا لي كاسك جيلي انفورماسيون سونسيبيليزاسيون هكا. دونك ندير كاع لي موين دو بروتيكسيون ديال الحمايه كونتر لي بروجيكسيون. او ا بروكسيميتي دو ليو ترافاي شنو كاين؟ دونك موين داليرت ديال الانذار، موين دانترفونسيون اون كان دانسوندي تيليفون. الا بقى حريق عطيونا هنا شي نمره التليفون مع من تواصلوا. ودو بليس هاد الوثيقه ما كافياش، خصك تزيد عليها واحد الرسم كترسم فيه فين كاينين ليكستانكتور، واحد الشيما، وكترسم فيه فين كاينين لي لي سكاليي سوكور ولا لو كود سوكور، يعني داك اللي وقع حريق فين شنو هو الطريق اللي يهربوا منو الناس، وشنو هما ليكستانكتور، وفين هو السورس ديال الماء اللي بيطفوا العافيه ولا. دونك هادشي مهم يديروه. غتبقى لنا هاد الفيش هذا اللي هي l'instruction impérative de sécurité. Avant le travail et avant toute reprise de travail, on pourra coucher dans le cas correspondant les précautions à mesurer qui ne sont pas prises. Donc, أول حاجة vérifier que les appareils sont parfaits. مزيان. Donc, ندير لا كوشي tension convenablement bon état de poste. Donc, خصني نفيريفي بأن عندي لي tensions مزيانين. Éloigner, protéger ou couvrir des bâches infiguer tous les matériaux ou installations combustibles ou inflammables, en particulier ceux qui sont placés derrière les cloisons proches du lieu, éventuellement arroser le sol et les bâches de couverture. Non. Si le travail doit être effectué sur un volume creux, s'assurer que son dégageage est effectué réservoir tuyauterie. Oui. Aveugle, les ouvertures, intersections, fissures, sable, bâches, plaques métalliques. Non. Dégager largement de tout matériel combustible ou inflammable le parcours du conduit traité. Très bien. Disposer à portée immédiate les moyens d'alarme et de lutte contre le feu. Ceux-ci devront comporter en moyenne un extincteur. ضروري تكون un extincteur à eau pulvérisée de 9 litres et un extincteur approprié à l'extinction d'un feu naissant à proximité de travaux. Prendre les dispositions nécessaires pour éviter le déclenchement des systèmes de détection ou d'extinction automatique. Désigner un aide, instruire des mesures de sécurité, établir de figures, signer le permis de feu. صراحة comme animateur ou bien comme superviseur, vous devez تجاوب على les questions هادو وتحاول تريتيهم وتحاول تفهمهم. Pendant le travail, surveiller les projections incandescents et leurs points de chute. Ne dépose les objets chauffés que sur des supports ne craignant pas la chaleur et ne risque pas de la propage. Oui. Après le travail, donc remettre en service le système d'extincteur automatiquement ou détection éventuellement neutralisée. Oui. Inspecter le lieu de travail, les locaux adjacents et les environs peuvent être concernés par les projections d'étincelles ou les transferts de chaleur. Oui. Et maintenir une surveillance rigoureuse pendant 2 heures au moins après la session de travail. Et de nombreux sincères se sont en effet déclarés dans les heures suivant la fin du travail. C'est bien. Si cette surveillance ne peut pas être assurée, cesse toute opération par point, champ au moins 2 heures avant de session générale de travail. Dans l'établissement, si possible, confie les relais de la surveillance à une personne nommant désignée pouvant accomplir les rentes. دونك انا غادي نشوفوا كيك فيغور. هنا عندنا واحد لي فيغور ديال
واحد لو تكنيسيان تيقيس واحد لو طونسيون كيضربو. دونك هذا علاش حنتمشوا لو طونسيون اللي دار. دونك عندنا هنا واحد ليكسبلوزيون، واحد الانفجار دي دي كازاج انكومبلي. دونك في اتونسيون هنا ديك انفورماسيون او كونتاكت دي كوندوي انفيزيبل شوف. دونك هنا ريسك، علاش؟ لان عندنا حل الكوندوي. دونك خصنا، هي فاش قلنا هنا في لي ريغل، خصنا نحميو لي كوندوي قبل ما تبدا يطروفو وتعلم بها السيد اللي كيقيس الضوء. دونك فوالا راه عندك واحد الكوندوي هنا ديال الضوء ولا ديال الماء ولا تاع يقدر يكون ديال داك اللي كيسخن الماء ولا تاع البوطانيات ولا. هنا عندنا لي بروجيكسيون دي بارتيكول الانكانداسيون سون دونجوروز جوسكا بلي دو 10 متر. خاص تكون هذيك السلعه اللي فيها ماتيريال، مثلا فيها زيت، فيها ليسانس، فيها الغازوال، فيها خصني نبعدها ب 10 متر على الناس اللي كيخدموا بالكتريسيتي، وتكون وحده ليكستانكتور. دونك هادو هما لي موين اللي خصني نعتمد عليهم. هنا il y a des recommandations importantes شي نصائح. دونك le chef d'entreprise ne laisse jamais commencer un travail par chalumeau ou arc électrique avant d'avoir complètement fait remplir, signer et délivrer le permis de feu. Le chef d'entreprise ما عندوش حق يبدا الخدمه شي حاجه فيها الضوء ولا فيها ريسك ديال الحريق الا ما عمرش البيرمي دو فو وفرقوا على الناس اللي خدامين في الشونطي. ما عندوش الحق نهائيا. Vérifiez que le travail privé est compatible avec les prescriptions réglementaires vous concernent. هنا كيدور الانيماتور كيشوف واش الناس كتحترم هذاك البيرمي دو فو، يعني واش لو ريغلومون سيكوريتي دي زيتابليسمون ريسيفون دو بوبليك، واش الناس عندهم بيرمي دو فو، واش محترمين، واش كيعرفوا يقراو، واش كاينين اكستانكتور، واش خدامين يفيريفي، واش يقلبوا واش خدامين، واش هما كيعرفوا يخدموا بالاكستانكتور. Donc le code travail, législation des installations classées selon le cas. Vérifiez que votre police d'assurance incendie couvre bien le cas présent tant pendant le travail qu'après son achèvement. Si le travail doit être effectué par une entreprise extérieure, celle-ci devra vérifier sa police d'assurance responsabilité civile. Charge de sécurité opérateur ne laisse entreprendre ne commence un travail au chalumeau ou à l'arc électrique qu'après avoir obtenu le permis de feu correspondant et vérifier les dispositions prises par la sécurité de l'opération. Ne manque pas le contresigne, le permis de feu, et d'en respecter scrupuleusement les consignes, ainsi que celles de vos instructions permanentes. هنا كيف قلنا غنحاول ان شاء الله في هذه السيري ديال لي فيديو غنشوفوا بزاف تاع لي فيش تكنيك اللي كيتعلقوا بالانيماتور اش اس او، شنو هما لي فيش اللي خاصو يكونوا عنده، وكل فيش كيفاش خاصو يعمرها وشنو خاصو يدير بها. حيت بزاف كيجي كيستيون شنو هو الدور تاع الانيماتور في الشونطي، شنو هما لي فيش اللي خاصو يعمر. خاصك تعرف انه كاينين دي فيش تيكونوا جورناليير خاصك تعمرهم كل نهار، وكاينين دي فيش كيعمروا سولون لو كا سولون لا ناتور دو طرافو، وكاينين دي فيش ممكن يعمروا مونزيير ولا. دونك اللي شفنا في الفيديو اللي قبل هما لي شفنا لي فيش تكنيك جورناليير، واليوم ان شاء الله شفنا البيرمي دو فو، وغدا غنشوفو دوطخ fiche technique. S'il y a des questions, n'hésitez pas à l'occasion de poser sur un commentaire et Inch'Allah j'essaie de vous répondre. مازال داك بقاتنا كيستيون اخر ديال الانسكريبسيون في الفورماسيون. راه مازال ديك الانسكريبسيون اللي اوفير الناس اللي بيتقيدوا في الفورماسيون مرحبا بهم، اللي فاسيل باش دير الانسكريبسيون وداك نتعاونوا بجوج لي موين. كون على ليسبري ديالنا هو انا داك نبارطاجيو لانفورماسيون ونعاونوا اي واحد يعني عنده لي موين باش يخدم، حنايا كنتعاونوا معاه وكيتعاون معنا سيتو. دونك لا